مرحبا للكل وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. فيديو اليوم رح يكون عبارة عن رسمة بسيطة بمناسبة عيد ميلادي. فاليوم عيد ميلادي وكل عام وانتي بخير يا أنا. قبل ما نبلش لا تنسوا لايك شير سبسكرايب تفعيل جرس التنبيهات حتى يوصلكم كل شي جديد وحتى تصيري وردة ببستاني. طبعا حبيت اني ارسم هيك رسمة بسيطة بمناسبة عيد ميلادي، فهي وطبعا الفرش هدول اجوني هدية، فبصراحة كتير حبيتهم وبس. اوكي، بس انا الصراحة شوي زعلانة منكم لانه ما وفت، أو يعني كان المفترض انه بعيد ميلادي وصل 200 مشترك، بس نحنا لحد الان 183، فانا زعلانة. بليز وصلوني ل200 مشترك بأقرب وقت. يعني انشروا القناة بين اخواتكم رفقاتكم اي حدا بيحب الرسم. فبس خليكم مع الفيديو.
فبس هاد كان فيديو اليوم، ان شاء الله تكونوا حبيتوا وحبيتوا الرسمة. وبس بحبكم كتير. طبعا لا تنسوا انكم توصلوني لأقرب وقت 200 مشترك. طبعا هون انا لونت الخلفية بزهر فاتح بس ما بين بالتصوير، ما بعرف ليش. فبس اعطوني رأيكم بالرسمة وبس. باي.